شوف النقلة، ان بعد البحث في الإمامة أهل البيت أصلا أصل الفريضة العظيمة في أهل البيت الاعتقاد بإمامتهم، إمامتهم السياسية تعتبر جنبا نازلة من هذا البحث. لا سمح الله إنسان تمرد سياسيا على أمير المؤمنين لكنه يعتقد بإمامة المؤمنين، مثل طفل ابن عصى أباه بس يعتقد بأبوة أباه، ما جاي يجحد أبوة أباه. هذا فرق. تعصف الإمامة السياسية شيء وإن كان عظيم، كبيرة عظيمة، وبين أصلا ما تعتقد بالأبوة الدينية لأمير المؤمنين. أنا وعلي أبوا هذه الأمة شيء آخر. أصل الفريضة الكبيرة ليس الاتباع السياسي فقط كي تقول ولا الدهر عليها وشرب. الأدلة القرآنية القائمة، الروايات المتواترة القائمة، أن معرفة علي، حب علي مفتاح الدخول في الجنة. تريد تدخل الجنة لو لا؟ بس تعمر لديارك هنا. ومن قال لك دور الدين فقط في إعمار الأرض؟ لا، أصلا هذه نظرة مادية خاطئة قاصرة للدين، مو فقط للقرآن ولأمير المؤمنين ولأهل البيت وللنبي. هاي نظرة قاصرة للدين. أصلا الدين برنامج إعمار عوالمي، مو أرضي فقط، أرضي وسماوي وعرشي. دين مسير طويل، خارطة طريق طويلة. الدين وين انت؟ شنو عرفت الدين انت؟ مسألة تاريخية. شنو مسألة تاريخية؟ هو الدين تاريخي؟ ومن قال لك ان الدين ارضي فقط كي تحصره بحقبة تاريخية؟ اين انت؟ نظير ما يقولون القرآن تاريخاني، الدين تاريخاني، نبوة النبي تاريخانية. شنو تاريخاني؟ خاني يعني لا خاني ولا ماني. الدين عوالمي. شلون الله عوالمي؟ خلق العوالم كلها. لنصحح إذا نفس الخارطة من الأول. فإذا أصل الاعتقاد دخيل في صلاح الدنيا والآخرة، في سعادة الدنيا والآخرة، مو فقط الدنيا ولا حقوق من الدنيا.